السلام عليكم احبابنا، كي راكم دايرين؟ غايه لاباس؟ راكم ملاح؟ راكم على ما جينا نهضروا على ليميسيون هذه اللي تبات في الشروق. ما شاء الله يا نادير. خونا هشام سا بون بريزونطاتور، يقدم الحصه مليح، يهضر مليح، سي كالكان دو ميتيي ما شاء الله يا نادير. باغ كونتر جوست اون رومارك، درس شويه les situations, الحالات, les gens que tu invites dans ton studio, قبل ما تفوتهم, parce qu'il y a plein d'erreurs qui sont passées dans l'émission d'hier. هذوك اللي جاو يعاتبوا باباهم. خويا ما حنا اوطون كو الجيريان ما تشرفناش نجيب با ونقول له انت شيطان. با الله يرحمه على كل حال. ما انا واحد من الناس ما تشرفنيش نجيب با ونقول له انت شيطان. مهما يكون نزعف منه، يضربني، يعايرني، نشنف منه، كاع حنا العقليه الجزائريه دايره هكا وكاع البلدان دايرين هكا. مي او بوان كو تو انفيت باش تعاود تقول باباك شيطان، فيها شويه من الاخلاق المخصوصه كما نقولوا، باش ما نطيحوش في الهضره. الاخلاق مش ولا بد كما قال لك المصري. باغ كونت على لي زانفيتي تاعك كاينه ناديه وصابرينا، ما كاينش احراج، با دو بروبليم، اون غيان كونتر فو. هدرتو، جبتو باباكم، مرت باباكم. صابرينا قالت لك ما الله يرحمها ماتت في 2011. كي سقساها قال لها شحال عندك من عام؟ قالت له جي 39 ans. L'émission elle est passée hier. Donc entre 2011 à là, il y a 10 ans. وامها كي ماتت في كان عمرها 35 عام. ما تجيش دونك امبوسيبل يكون في عمرها 39 عام. ديجا لا سي ايرور، في عمرها 45 عام، ماشي اشكال على لاج، يا با دو بروبليم. الحاجه الزوجه قاعده مع اختها كي ناضت ولا تقولها ما توشينيش، ما تقلبينيش الشباكه كي راحت باش تجيب الهواء باسكو نضرت. ديجا اونتخو يا تقول راهي وسكينه وصاي. جاو بغا يبينوا رواحهم في طع باباهم، بغا دير شي عاب باباها. ديري شي عاب باباك، تجيبي كرميه، تجيبي قولي له حاجه شابه فاتت ليميسيون قبلها. هذاك لو جون تاع اللي جاب اللي باباه جا يحوس عليه باسكو دخلوا للحبس وما عرفتش صرا تو. انقلبت الايه بور فو دير كو va dire l'émission elle est bien. هشام تم قدم مع السيد قال له كون انا في بلاصتك نجيب نكرمو، دخل تم فهم، جاب قال لهم هيا انا ندورها وعادوا بريزونطاو وجا كرم باباه. دوك الاب اللي انفيتا ولدو عاش دوك الولد يكرم في الاب. باليكزومبل والله العظيم ان اكزومبل ما شاء الله. بصح تاع البارح يا خويا عندي هاك سوتي، ما تهضريش، ما ديريش، ومرتبون البروبليم تاعهم باين. مرتبوهم هذاك هو البروبليم. دونك لو بير الى دي اون فيرسيون بعد على داك الولد اونتر بارونتيز سي ان اونفون، سي ان ملايكه الي بور ريان، ما نعرفوش ليستوار تاعو. الاخرى قالت تاعي، بعد كي جات في الصح باباهم قال نو سي ا لوتر في، باش ما نهضروش اسماوات. ما فهمناش نيفو منحط شويه تاع ليميسيون تاع البارح. نيفو با ما يشرفش الجزائر وما يشرفش اون فادير، ما يشرفش نورمالمون. الشروق سي قناه جزائريه، نورمالمون فادير لو برانسيب سي دوني ليكزومبل سور la majorité, je dis bien la majorité des familles algériennes. كي تجيب لنا ان اكزومبل كي من هذا ما يعكسش الصوره تاع المجتمع الجزائري. تجيب لنا صوره تاع المجتمع الجزائري باللي فيه المتشردين وفيه اللي دروغي وفيه الناس اللي متدابزين مع والديهم، سي اون شوز. بصح دي جون اللي تجي يقول لك با قايسني بالحجر، بعد يجي يقول لك لا ما قايسوني بالحجر، بعد داروا لي دي بروبليم دو فامي بانال كي سون ني كو ني تيت. وما كما قال لك لا محل لهم من الصحه، ما عرفناش الصح فيها وين. الصح اللي كان فيها سي كو سيتي ان بير كي لافي 76 ans. نورمالمون كما قال لك في فلاش تاعو ما تجيبوش تعاتبو، سي 76 ans دار اللي دار، هو جابك ماشي كي جبتيه.
عندنا دي بروبليم مع لي فامي تاعي، وانا واحد من الناس عندي لي بروبليم مع لي فامي تاعي. لا سوليسيون كي جاي في جو مو سي روتيري، سييت نحاول بكل الطرق، ما كذبتش، ما بغاوش، قلت لهم سلام بيناتنا، واحد فيهم نهضر مع خوتي واش بخون لي نوفيل، مي كل واحد قاعد بقدرو، بصح باش نتعاتبو ولا نتعارو ولا داك قال ولا داك قال. En plus, c'est pas dans une émission. Les راهي جديدة, c'est un bébé. Ton émission, Hicham, c'est un bébé. Il faut le développer autrement. رانا جالية, رانا في الخارج. Ça y est. بصح نتبعو. Mais on aimerait bien, on va dire, une émission comme on voit dans les autres pays. في تونس دايرين مع علاء ولا دايرين بزاف صوالح. يجيبوا دي زيميسيون بصح يدرسوا قبل، درس القضية، درسها تتمعن فيها، درس ليطا تاع لي زانفيتي تاعك. يافي ترو دو بيب دون لور بارول باسكو يافي لي غرو مو، كان التطياح، كان السبان، كان بزاف صوالح. دونك يافي بلان دو كوتي ا ريفوار. شوف الجهات كاع تمعنهم قبل ما تفوت لنا حصه. احنا هذا ما قلنا برك البارح ما شرفتش، وما نجيبوش اب ونعاتبوه. كاينه حاجه اخويا راه داير لك الشر ولا ما عرفتش داير لك ودار فيك وعمل فيك، باباك سي طون بيغ. ما نعرفوا القيمه تاعهم حتى نوضروه ولا نضيعوه. كي يديرونا نحسوا فريمون القيمه تاعهم. جوست بور دير كو on veut pas avoir un niveau pareil. انا هربنا من البلاد من داك لو نيفو المنحط. ديجا في الادارات تروح تصيب واحد ما عندوش نيفو، تدخل نتايا بالدبلوم تاعك بصوالحك يهضر معاك شي با. يا اون ديفيرونس دو نيفو انتيليكتويل، بصح مين هو في لو بوست يسربسك. هربنا من البلاد من هاد الشيء، هربنا منه. دونك on veut pas le voir dans les médias. السلام عليكم.